اختي انت اللي كتشوفي فيا، الا بغيتي فحال هاد الخلصة من دارك وسط وليداتك تقدري توصلي ليها وتوصلي اكثر من هاد الخلصة. في هاد الفيديو غادي تشوفوا شهادات ديال الناس اللي خدموا معايا والحمد لله كيشاركوا معكم الخلصة ديالهم. انا الحاجة اللي كتفرحني بزاف هما دوك الميساجات اللي كيوصلوني كل اخر شهر، الناس اللي كيكونوا فرحانين بالخلصه ديالهم واللي كيشكروني على الفرصة اللي عطيتهم. وحتى انا بدوري دائما كنشكر السيدة اللي وراتني هذا المجال، الحمد لله اللي استفدت منه بزاف بزاف. البنات بغيتكم تبارطاجيو هذا الفيديو وتلايكيوه بالنسبة للناس اللي باغيين يخدموا وعرفتوهم باغيين محتاجين الخدمة. نتمنى انكم تبارطاجيو معاهم هذا الفيديو باش حتى هما يخدموا وحتى هما يولوا يدخلوا الفلوس من دارهم. هاد الخدمة البنات اي وحده تقدر تخدم، كنتي في مدينة، كنتي في العروبية، كنتي خدامه، كنتي ما خداماش، حتى انك تكوني خدامه تقدري تزيدي مدخول اخر. كيف ما كتشوفوا من ديوركم. مرحبا بكم البنات، تواصلوا معايا في الواتساب غادي نشرح لكم الخدمة مزيان مزيان. وعندنا groupe اللي فيه les formations اللي غادي تستافدوا منه، وتما غادي تشوفوا تجارب ديال الناس اللي تبارك الله خدامين، واصلين للشيكات، واصلين للخلصه الشهرية، محقين القاب مع هاد الشركة غير من ديورهم. اي وحده بغات تخدم ولا اي وحده عرفتوها بغات تخدم، نتمنى انكم تشاركوا معها الفيديو ديالي او الرقم ديالي. وشكرا لكم كاملين وخليكم مع الفيديو حتى الاخير. حتى انا اختي كنشكرك اختي امينه، انا كنشكرك بالفضل ديال الله سبحانه، بالفضل ديالك وبالفضل الشرح ديالك، وبالفضل كندوز لعندك الخاص وما كتبخليش عليا. حتى انا كنشكرك والحمد لله، الحمد لله. كنشكر شركة ماي واي، كنشكرها اللي فتحت لينا هاد الشركة وحسنا الوضعية ديالتنا. انا فرحانة بها، شتي تقل من هادشي انا فرحانة بها والله العظيم، حيت انا جايباها قالها كما كيقولوا الناس على كتافي. ربي يخليك اختي امينه. وصراحة اختي امينه هادشي كله خديته منك صراحة، وكما كنقولوا تاسبيريت منك، يعني داكشي اللي فاك بحال اللي خديته، يعني الطريقة باش كتهضري، باش كتشرحي، باش يعني ما كنتش كنفلت حتى شي audio ديالك صراحة. يعني هادشي كله الحمد لله خديته منك، شكرا لك بزاف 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 والله. الحمد لله راه كاين الفلوس في مايوي. يعني البنات انا نشارك معكم الخلصة ديالي، هذه الخلصة ديالي غير ديال هذا الشهر هذا اللي فات اللي يلاه سالا، يعني ديال شهر 9 الحمد لله. كما كتشوفوا البنات، شوفوا الخلصة ديالي شحال تبارك الله، يعني 5000 درهم الحمد لله. كاين موظفات وما كيوصلوش هاد يعني كيكونوا ما كيشدوش مكافاة زوينة، يعني البنات، وكاينين تبارك الله قراو وما خدموش. عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحة؟ لاباس. مرحبا بالبنات الجداد اللي تسجلوا معنا. معكم ساره من groupe امينه ماي واي. عندي لقب leader حققته في مده ديال 3 شهور، والفضل كله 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 تيرجع للاخت امينه الله يجازيها بخير، والفضل تيرجع لذاك الفيديو اللي شفت في اليوتيوب. كانت حاطه واحد الفيديو كدوي فيه على الشركة، ودخلت عندها الواتساب وقلت لها عافاك الا ممكن تشرحي ليا، قالت لي على الراس والعين. صرت انا اليوم البنات مشيت كاشيت على la facture ديالي، وحبيت نشارك معكم الفرحة ديالي، لان الصراحة كان بالنسبة لي حلم انني شي نهار نوصل الخلصة ديال مليون. راه كانت شي حاجة تبان لي خيالية، ولكن الحمد لله مع ماي واي الحلم تيولي حقيقة. صراحة البنات البارح كنا دوينا لكم على الخلصة الشهرية، وكندويو لكم دائما عليها وتنقولوا لكم خدموا. ماشي الهدف ديالنا هو البيع والشراء، الهدف ديالنا هي الخلصة الشهرية، هو الشيك السنوي، هو اللي تنركزوا عليه، هو اللي كان. هذا الاسبوع هذا راه البنات بداو تيتخلصوا، كل وحده اللي داكشي المجهود ديالها وداكشي علاش خدمات. كنبداو صغار وكنبداو نكبروا شوية بشوية. البنات راه شافوها، الناس اللي مشاو اليوم وخداو الخلصة ديالتهم، راه اليوم كان نهار ديال الخلاص. غنلوح لكم الخلصة ديالتي انا غنشاركها معكم باش تعرفوا بان داكشي حقيقي ماشي كذوب. حنا ما تنعاودوش لكم على شي حاجة واقعه عند الناس بعاد، ولكن كنوريكم الخطوات من البداية ديالنا حتى لهذاك. راه حنا كنوريكم كلشي. انا غنلوح لكم دابا الخلصة اللي سينيت عليها اليوم باش غدوز ليا البنكه. نتمنى ان البنات كاملين ان شاء الله تخدموا على الخلصة وتخدموا على الشيك، وبصحتكم البنات كاع اللي تخلصوا بصحتهم.